السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد، ان شاء الله تكونوا بخير. الوصفة تاع اليوم راح تكون وصفه خفيفة ظريفة. جبت لكم كريمة الماسكاربون، هاد الكريمة من اروع ما يكون. جوزوا معايا نشوفوا مقادير وطريقه التحضير. بسم الله. واش عندنا هنايا؟ عندي 250 غرام تاع جبن ماسكاربون، نحطهم في ال bol تاع ال pétrin، نزيد لهم زوج علب تاع fromage régime، انا استعملت Soummam. عندنا 200 غرام تاع الكريمة، وعندنا 360 غرام تاع بودره الشونتيي. راح نحط كل المقادير مع بعض. نخلط شوية ب la maryse، من بعد نطلعهم مليح بال fouet تاع ال pétrin. وهذه النتيجة النهائية تاع الكريمة ديالنا، خرجت لنا من اروع ما يكون. هنايا نقدروا نديروا لها اللون والذوق اللي حبينا. الاساس اكيد يكون اللون الابيض، نديروا اللون والذوق اللي حبينا. انايا كنت قسمتها على اثنين، نص خليته ابيض ونص درت له اللون الوردي. هذه الكيكه اللي خدمتها بها خرجت لنا تحفة كما راكم تشوفوا. والنص اللي خليته ابيض كنت خدمت به هذه التحلية، تحلية الغابة السوداء. كما قلنا نديروا اللون والذوق اللي حبينا. كانت هذه الوصفة تاع نهار اليوم، ان شاء الله تنال اعجابكم، جربوها، تشاركوني تطبيقاتكم. اللي مازال ما اشتركش في القناة يشترك فيها، يفعل الجرس باش يوصلوا كل ما هو جديد. نتمنى منكم الدعم لقناتي فضلا وليس امرا. الى وصفه اخرى ان شاء الله.